السلام عليكم خوتي. المهم اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم هذا البلاكار ديال بيم ديال الاحذيه، الصراحة زوين، وغادي نشارك معكم الطريقة ديال التركيب ديالو وايضا الراي ديالي فيه واش خدام لكم ولا لا. ما تنساوش ديروا j'aime، partager الفيديو، وخلينا التعليقات ديالكم كيف جاكم بلاكار، وتابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. المهم بلاكار ديال الاحذية ملي كتجيبوه في هاد الكارطونه بحال هادي، وراه ثقيلة واخا كتبان لكم بحال ما هكا. وايضا مع هاد الكتيب التعليمات هو اللي غنحتاجوه باش نركبوا البلاكار ديالنا بدون نجار بدون حتى حاجة، غير طورنوفيس فقط غادي نركبو ان شاء الله. après ملي غادي نحلو الكارطونه غادي نلقاو البلاكار داير بحال ما هكذا، يعني غتبان لكم الروينه وغادي تدوخوا بزاف، ما غاديش تعرفوا منين تبداو، ولكن راه غير تبعوا هذا الفيديو ان شاء الله، راه ساهل ساهل بزاف. ولكن ما تنساوش في الاخر تخليو لي غير تعليق وبارطاجيو الفيديو، وكشكر على هذا الفيديو حيت غيسهل عليكم بزاف. المهم اول حاجة كنحلو هذا الكتيب ديال التعليمات، كنقراوه ونشوفوه باش نعرفوا الفيسات اللي غنخدموا بهم، نعرفوا دوك الخشبات والارقام ديالهم. كل خشبه كيكون فيها الرقم ديالها، طويلة كيكون فيها الرقم ديالها، القصيرة، عدد الفيسات اللي خاص يداروا في كل خشبه، يعني ساهل بزاف، غير تبعوا معايا. المهم هنا ان شاء الله غادي نحلو هاد الكارطونه هادي، غادي نجبدو من هاد اللعيبات هادو، غادي نحطوهم كدا بعضياتهم، الفيسات تما غادي نحلوهم وغادي نقادوهم كيف ما غتتابعوا معايا ان شاء الله. المهم خوتي باش نسهل عليكم المأمورية ونحيد لكم الخلعة، كنشدو دوك الفيسات كنحطوهم في شي بلاصة وكنجمعو كل نوع بوحدو مع بعضياتو، يعني ما كنخليهمش مخلطين باش ما تبقاش ديك الروينه، يعني كل فيس كنحطوهم مع بعضياتهم حيت غادي نحتاجهم كاملين، ولكن حاولوا ما تخلطوهمش، خليهم بحال ما كيف ما كتشوفوا الفيديو، الفيسات الكبار بوحدهم، الفيسات الصغار، اي حاجة خليها بوحدها كيف الفيديو. هنايا خوتي غادي نشدو دوك الخشبات وغادي نشوفوا الاحجام ديالهم اللي بحال بحال غنحطوهم مع بعضياتهم، كل خشبه بحال ختها كنشدها كنحطها حدا بعضياتها باش تسهل عليا المأمورية، ما يبقاش هي داكشي مخلط كريم بوحدو. بالارقام داكشي كتلقاو الربعه، الخمسة، الواحد، الجوج، يعني نتوما غتشدوا الارقام وغديرهم مع بعضياتهم بحال ما كما كتشوفوا معايا. المهم هذا الكتاب هذا غادي نحاول ما نخدمش لكم به حيت نتوما غادي تدوخوا به الا بقيتو متبعين معايا الكتاب. غادي نحاول نخليكم تتبعوا غير على داكشي اللي كندير باش ديروا بحالي، وفقط كلمة شكر في الفيديو والتعليق ديالكم راه كافيه، وبقاو معايا في الفيديو. اول حاجة غادي نبداو بها هو الخشبة رقم 1، غادي نحطوها وغادي نوريكم كيفاش نديروا ليه، راه ساهل ساهل بزاف. كما كتشوفوا معايا خوتي هاد المصيبرات هادو اللي عندنا هنا هما اللي غادي نخدموا بهم ان شاء الله، غادي نهزوهم 4 وغادي نديروهم في هاد الخشبة. تابعوا معايا الفيديو اخوتي. دابا سالينا من المرحلة الاولى، ندوزو للمرحلة الثانية. غادي نشدو هاد جوج خشبات رقم 3 وغادي نديرو ليهم كيف ما كتشوفوا في العملية ديال الفيديو ان شاء الله، تبعوا غير الطريقة وراه غتفهموا. المهم غنشدوهم غنوقفوهم بحال ما هكذا، غادي ناخذوا واحد اللعيبات كحلين بحال ما هادو غتلقاوهم تمايا وتخشيهم في هاد التقيبات هادو، غتوركوا عليهم بصبعكم حتى غتحسوا بهم ان تمسك الطاق راه صافي، يعني راه تخشاو، و غادي نحطوهم في بلايصهم كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. غير تبعوا الفيديو، يعني راه في هذوك التقبات غتلقاهم كاينين الفوق والتحت، يعني غتخشيهم الفوق والتحت كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو، راه ساهل بزاف، غير تبعوا الفيديو اخوتي. دابا خوتي غادي ندوزو هاد جوجات العراضات حتى هما نفس الطريقة غادي نديرو ليهم، غير تبعوا في الفيديو راه ساهل ساهل بزاف. وغادي نشدوهم نحطوهم بحال ما هكذا في الفيديو. حاولوا تحطوهم بحال هاد الطريقة هادي باش نوريكم كيفاش غادي نخدموا عليهم ان شاء الله. راه ساهل ساهل، واخا كيبان لكم نتوما داكشي باقي مخربق راه غادي تقاد كلشي، غير صبروا وتبعوا الفيديو. غادي نشدوا هاد الفيسات بالضبط، غتقلبوا عليهم بحال ما هادو هما اللي غادي نحطوهم في هاد التقيبات هادو. هادو غنحتاجوهم في الاخر ملي نبغيو نسدو البلاكار، غنبغيو نحلوهم واحد شوية عاد غادي نسدوه. المهم غير تبعوا معايا، مغاديش نحرق لكم المراحل. غنحطوا هاد الفيسات هنايا بربعه، ها هما البلايص ديالهم، ما كيتزيروا ما والو، راه غير كيتحطوا. بغيت نزير انا في الاول صحابتهم كيتزيروا، ولكن راه ما كيتزيروش، راه غير كيتحطوا، يعني غير حطهم في دوك التقيبات وصافي وكملوا الفيديو. دابا غادي ندوزو لهاد اللعيبات ديال البلاستيك، ثم غادي نشدوهم ناخذوهم ونحطوهم في هاد البلايص ديالهم هنايا كما كتشوفوا معايا. حاولت ندير لكم داكشي بالتفاصيل باش تتبعوا الفيديو ان شاء الله وتركبوا البلاكار ديالكم بوحدكم. غير تبعوا معايا الفيديو راه ساهل ساهل بزاف. حطوهم في هاد البلايص كما كتشوفوا معايا كيف كندير انايا، وراني لقيت واحد المعاناة باش نصور لكم ونقاد البلاكار، والله حيت كنت راسي، ولكن الحمد لله في الاخر توفقت. وتبعوا الفيديو اخوتي. المهم غادي نحتاجو هاد النوع ديال الفيسات اللي عراض شوية، ماشي دوك الرقاق هما اللي غديروا فيهم هذاك الشيء، ديروا دوك الرقاق لا، ديروا هاد العراض هادو، هذاك الشيء راه بالارقام. المهم ديروا هاد العراض هادو كيف كتشوفوا معايا في الفيديو. من بعد اخوتي ملي غادي نركبوا دوك البلاستيكات غادي نشدوا دوك الخشبات بجوجات، غادي نوقفوهم بحال هكذا على شي سداري او شي لعيبة. المهم غتوقفوهم على طول بحال هاد الطريقة هادو، دوك البلاستيكات يبقاو الفوق. وتبعوا معايا الطريقة غير باش نقربكم الصورة. غادي نشدوا هاد الخشبة العريضة هادي بالضبط، غادي نسوها ونخشيوها لتحت هنا في هاد البلايص هادي. وبالنسبة ديك اللي راق منها راه كتجي الفوق، هانتوما غير شوفوا معايا الفيديو. المهم كنحطوا هادي في هاد القنت، والاخرى حتى هي غتجي في القنت الاخر. ساهل ساهل بزاف اخوتي، تبعوا الفيديو. الاخرى حتى هي غادي نوريكم لها القنت الاخر غادا تدخل. وعاد كاينه ديك الاخرى الصغيرة هادي هي اللي غادا تجي الفوق بحال ما هكذا، حتى هي غادا تجي الفوق، حتى هي نفس الطريقة. يعني ساهل ساهل بزاف، يعني راه ساهل. دابا خوتي غادي نحتاجو هاد المسيمرات هادو وديك اللعيبة اللي غادي ندورو بها المسامر، راه كيكونوا تما مع البلاكار، هما اللي غادي نديروهم من اللور باش نفيكسيو هاد الخشبات اللي لصقنا دابا. المهم كيف كتشوفوا معايا هاد الجهة راه سدينا لها دوك المسيمرات. دابا بقات لنا الجهة الاخرى حتى هي غادي نفس الطريقة، حتى هي غادي نديرو دوك المسيمرات ديالها ونسدوهم. وتبعوا غير على الفيديو راه ساهل ساهل بزاف. دابا خوتي عاد غادي نمشيو لديك الخشبة رقم 1 اللي كنا صوبنا في الاول، عقلتو عليها، غادي نمشيو ليها وهي اللي غادي نركبوها دابا تمايا. في هاد اللقطة خوتي عندكم بداو تخبطوا بيديكم باش يدخل البلاكار، لا ما تخبطوش. علاش؟ حيت الا خبطتو غيتهرس لكم في يديكم بلاكار. راه كاين واحد الفيسات غتلقاوهم تما من اللور اللي كنا درنا في الاول، حطيناهم وما زيرناش، خاصك تحيدهم شوية حتى تخشي هذوك المسامر عاد كتزير. غير تبعوا معايا الفيديو، حيت انا في الاول بقيت معاقر مع هنايا، عاد تفكرت بلي هذوك المسامر اللي كدرت في الاول خاصني نخرجهم حتى نخشي هادو عاد كتخشي الاخرين. ها هما هاد المسيمرات هادو خاصك ضروري تخرجهم شوية، الا بقيتي تخبط في البلاكار غادي تهرسو. خرجهم شوية وعاد خشيم دوك المسامر، انا بقيت كنخبط فيهم بحال التشقق. المهم دابا غادي ناخدو هاد البلاستيكات هادو وغادي نوقفو البلاكار ديالنا بحال ما هكذا باش نعرفو واش كنديرو، وغادي نحطوهم في البلايص ديالهم كيف ما في الفيديو. تبعوا معايا الفيديو وخليو الاراء ديالكم في التعليقات كيف جاكم البلاكار، واش يستاهل الفلوس ديالو او لا علاقة ما خدامش. المهم شاركوا معنا التجربة ديالكم، وحتى في الاخر ديال الفيديو غادي نقول لكم الراي ديالي في هذا البلاكار، واش خدام ولا ما خدامش. دابا في الاخر ملي درنا ديك البلاستيكات ها كيولى البلاكار ديالنا بحال ما هكذا خاصو يكون من الجويه بجوج. هذا غادي ندوزو دابا l'étape اخرى، هو غنبداو نصاوبو في المجوره ديال البلاكار ان شاء الله بحول الله. المهم غادي نحتاجو هاد الخشبة رقم 4، غنحطو على شي ستاري او شي حيط او اي حاجة باش نعرفو كيفاش نخدمو. وغادي نحتاجو ديك الخشبة الكريه، ماشي هادو راه عراضات شوية، غادي نحتاجو ديك الرقاقات رقيقه هي اللي غنحطوها لتحت هنايا كما كتشوفوا معايا. هاد الرقيقة هادي وغنحتاجو هاد البلاستيكه هادي اللي غنحطوها هنا في هاد التقيبات ديالها. دابا عاد غادي نخدمو بهاد المسيمرات الصغار، ماشي دوك العراض الصغار هما اللي غادي نسدو بيهم هادشي. تابعوا الفيديو. المهم انا راه صاوبت هاد الجهة الاولى هكذا، وديك الخشبة الكريه راه كتخشى في البلاصة ديالها كاينه لتحت. دابا بقات الجهة الثانية حتى هي راه غادي نصاوبها كما كتشوفوا معايا في الفيديو. كنحطوها بحال ما هكذا، كندير ديك الخشبة الكريه في البلاصة ديالها ونحطو دوك البلاستيكات في البلايص ديال المسامر ديالهم، كاينين بلايصهم ساهل داكشي، يعني غير ركزوا معايا. دابا ضروري ما خاصنا نفيكسيهم بواحد المسمار من اللور بحال ما هكذا، ديك الخشبة الكريه خاصها تفيكسا، غتحطوا داك المسامير اللور وتفيكسيو بالطورنوفيس، غتلقاو جوج. هذه هي كيفاش كنصاوبوا هاد المجوره هادو، يعني راه غتلقاو 3 نفس الطريقة اللي وريتكم غتصاوبوهم بها. هذا المجر الاول وكاين الثاني والثالث، يعني بنفس الطريقة. وبالنسبة دوك الخشبات العراضات الكريات راه كيجيو بحال ما هكذا الوسط، كيتخشاو في البلايص ديالهم، وتما في نفس الطريقة كديروا لهم مسيمرات في الجناب، يعني راه ساهل. راه كنحاول يعني نوريكم ونلخص لكم حيت الفيديو كيجي طويل بزاف، الا بقيت كندير لكم التفاصيل يعني. بعد المعاناة اول étagère غادي نركبوها ان شاء الله في البلاكار. طريقه سهلة في التركاب، يعني ماشي شي حاجة، يعني راه غير كتحطها كتركب. المهم خوتي كما كتشوفوا معايا اخيرا ساليت البلاكار، راه جا بحال ما هكا. هما الديكورات غير ديبانيت بهم، من بعد نديرو شي ديكورات ان شاء الله زوينين نوريكم بالضوء. هادو غير حطيتهم هنا وصافي، من بعد نديرو شي ديكورات هنا الفوق تكونوا زوينين. المهم كيجاو سبيبطات بحال ما هكا هنايا كتقادوهم. هو ما كيبغيش قوة اليدين صراحة، يعني كيبغي غير جوج الناس ولا ثلاثة. الا كانوا قوة اليدين غيخسر حتى الخشب ديالو صراحة، ماشي شي خشب صحيح بزاف. مهم كديكور راه كيجي زوين، ها نتوما الديكور ديالو زوين كيجي في الحيط، ولكن يعني ما كيبغيش قوة اليدين، كيبغي المحافظة شوية. وراه يدي معاكم اطول مدة، يعني كاين الناس يضرب معاهم 4 سنين 3 سنين، اللي كيعرف يحافظ على الحاجة. ما كنتوش غتحافظوا عليه خذوا شي خشب مزيان. هذا كان فيه برومو بيم، خدينا حنا ب 400 درهم، وكيكون داير شي تقريبا 11000. هذا ما كان. وخوتي اللي عجبكم بحال الفيديوهات ان شاء الله كاين بزاف ديال الفيديوهات ان شاء الله غادي تشوفوهم. ديروا like وبارطاجيو الفيديو باش حتى اللي ما كيعرفش يصاوب بحال هاد البلاكار يعني يقدر يستافد في الفيديو ويصاوب راسو، حيت كاين الناس الله يحسن العوان كيكون ما عندهمش كيبغيو يصاوبوه ريوسهم. المهم هذا هو الفيديو، واللي عنده فلوس راه يعني معلم، تجيب معلم غدور معاه راه غيصاوبو دغيا، ما غتعذبش معاه بزاف كما يعني حنا تعذبنا معاه، خصوصا مع العمل وداكشي ما كنلقاش الوقت. كتكون اليوم كنصوب منه شوية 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 تجمعتو. هذا ما كان. المهم بلاكار راه عملي صراحة، هو زوين ولكن كيبغي المحافظة. بالنسبة اللي عنده الدراري الصغار وحلسب يعني ما ننصحوش به. بالنسبة اللي كانوا غير جوج الناس مثلا ولا ثلاثة يعني والمحافظة راه يدي معاهم بزاف. وكنشكركم اخوتي، ولا جاكم بحال هذا الفيديو like partager، يعني كنحاولوا ننشروا شي حاجة تستافدوا منها، ونتقاشوا فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم، bye bye.